هو انت لسه بتعمليه بالطريقة العادية وتحطيه في العصيان بتاعة الشيش طاووق؟ لا، تعالي بقى هنعمله مع بعض النهاردة بطريقة بسيطة جدا. ولو مش عايزة تدخليه الفرن ما تدخلهوش. وهنعمل كمان شوية رز خطير خطير. اول حاجة بقى معايا هنا معلقتين كبار من هريسة الشطة، عملناها طبعا مع بعض كتير. ومعايا كمان معلقتين كبار من صلصة الطماطم. ومعايا ربع كوباية من الحليب. ومعايا نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود. ونص معلقة صغيرة من الكزبرة. ونص معلقة صغيرة من البصل البودر. ونص معلقة صغيرة من البابريكا. وهظبط طبعا الملح. ومعايا كمان معلقة صغيرة من الكركم. ونص معلقة صغيرة من الحبهان البودر، بتدي ريحة وطعم خطير. ومعايا كمان معلقة صغيرة من الثوم. هقلب الخلطة دي كده مع بعضها. وجبت هنا بقى الشيش وقطعته وغسلته كويس جدا جدا بالملح والدقيق والليمون. وبعد كده سبته لمدة نص ساعة. وبعد كده شطفته كويس قوي تحت المية الجارية وسبته يتصفى تماما تماما من المية. وهحطه بقى في التتبيلة بتاعتنا زي ما انتوا شايفين كده. يفضل طبعا انك تعمليها قبلها بيوم، بس انا طبعا ما كانش عندي وقت فعملتها قبلها بساعتين، يعني سبته يتبل لمدة ساعتين. معايا هنا بقى حبة من البصل الكبيرة، ومعايا فلفل الوان، ومعايا كمان فلفل اخضر. كل حاجة من دول حبة. معايا صينية سخنتها كويس جدا جدا وحطيت فيها معلقة من الزيت. هبدأ انزل كده بالشيش علشان انا مش عايزة الشيش يخرج ميته. عشان كده انا فضلت ان انا احطه هو سخن. اول ما يبدأ ياخد لون من تحت اقلبه كده على الناحية التانية. هبدأ بعد كده انزل بقى بكمية الخضار بتاعتنا. وابدأ بقى اقلب فيه زي ما انتوا شايفين كده. هدي عليه النار بقى في الوقت ده واغطي عليه واسيبه يستوي تماما تماما. هو مش هيحتاج مية خالص، لان هو انا لما اغطي عليه هينزل بقى ميته كلها وهيشربها بعد كده. وهيبقى معانا بالشكل الخطير ده. هو كده استوى معايا. لو انت عايزة تاكليه كده تمام هيبقى حلو جدا، بس انا عايزة احطه بس تحت الشواية بس لمدة 5 دقايق علشان ياخد لونه ويبقى معانا بالشكل الخطير ده. بصوا بقى عامل ازاي، خطير خطير خطير. ولا مش قادرة بقى اقول لكم طعمه وريحته حلوة جدا. تعالوا بقى نعمل بقى شوية رز حكاية. معايا هنا بقى حلة فيها مية مغلية، ونزلت عليها بورق لورا وحبهان وكبة بصيني وفلفل اسود حصى وقرنفل وعود من القرفة وحبة كمان من الماجي. ونزلت طبعا بالملح ظبطته. ونزلت بربع معلقة صغيرة من بودرة الزعفران، بتجيبيها من عند العطار. ونزلت هنا بنص كيلو من الرز البسمتي. اول ما المية تبدأ تغلي هعد بالظبط 7 دقايق مش اكتر من كده. اظبطيهم بالظبط على الموبايل، 7 دقايق بالظبط من المرحلة دي. هنا كده خلاص بعد 7 دقايق كان معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هاخده بقى اصفيه. جبت هنا بقى الحلة وحطيت فيها معلقة كبيرة من السمن. هبدأ انزل كده بالرز بتاعنا واشوحه كده مع السمن. وهظبط طبعا الملح لانه حسيت ان هو ناقص ملح. وهنزل بمعلقتين كبار من الزيت بيخليه مفلفل وحلو جدا. وغطي عليه بقى وسيبيه على نار هادية لمدة ربع ساعة بالظبط مش اكتر من كده. هيبقى معانا بالشكل الخطير ده. مش قادرة اقولك طعمه خطير خطير ومفلفل. والله ما فيش حباية لازقة في التانية. جربيه وانا واثقة ومتأكدة ان هو هيعجبكم جدا. جربوه بقى مع الشيش القمر بتاعنا دوت. مش قادره اقول لكم الوصفتين احلى من بعض. ويا ريت بقى لو استفدتوا من فيديو النهارده ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو. وهستنى منكم كومنت حلو تقولوا لي ايه رايكم في فيديو النهارده. واستنوني في فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله.